الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية صلى الله عليه وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه. نقله إلى مقره من صدفتها آمنة الزهرية صلى الله عليه وحصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفى. اللهم صل وسلم على بحمدها لأنواره الذاتية صلى الله عليه وصبا كل صب لهبوب نسيم صبا. اللهم صل وسلم عليه وبسيت الأرض بعد طول جذبها من النبات حللا سندسيا صلى الله عليه عينات الثمار وأذن الشجر للجان جناه. اللهم صل وسلم عليه ونطقت بحمده كل دابة ونطقت بحمده كل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية صلى الله عليه وبلت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه. اللهم صل وسلم عليه وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية صلى الله عليه واحتست الأوانم من السرور كالسحمية. اللهم صل وسلم عليه وبشرت الجن بأضلال زمنه وانتهكت الكهانة ووهبت الرهبانية صلى الله عليه ولهج بخبره كل حبر خبير وفي علا حسنه تاب. اللهم صل وسلم عليه وأتيت أمه في المنام فقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية وسميه ذا وضعته محمدا لأنه ستحمد عقباه يا عرفي الشبيب من صلاة